اليوم غادي نهضروا لكم على les options اللي كاينين في l'évier cascade او لا évier piano اللي ولا tendance في هذه الاواخر. الجديد في هذا هي هاد l'affiché اللي كتبين لك درجه الحرارة وقت الاستهلاك ديال الماء، وهاد la lumière ambiante bleue اللي كتضيف ليه واحد الجماليه. وبالنسبة les sorties ديال الماء راه فيه خمسه. كاينه هادي ديال الفلتر اللي كتجي بال bouton ديالها، وكاين هذا ديال ال cascade اللي كيكون رشاش، وكاين هاد ال mitigeur اللي فيه deux sorties ديال الرشاشه وديال روبيني، وكاين هاد ال cascade اللي كيجي réglable على حساب فين بيتي الماء، وكاينه هادي ديال الكيسان، وكل sortie ها les boutons ديالها. بالنسبة للبارد سخون كنتحكموا فيه بهاد la manette، وهادي كنحبسو بها الماء l'évier، وهادي ديال الصابون. وكاينين هاد ثلاثة ديال les pièces اللي كيمشيو معاها، هادي ديال التقطاع، وهادي كتجي مشبكه بحال هاد الشكل هذا، وهادي اللي يمكن لك تحبس فيها الماء. زورونا في شارع الخنكونيه، الوفاق الكبير، اكادير، او تواصلوا معنا عبر الواتساب. مرحبا بكم.